السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بحضراتكم في فيديو جديد على قناة السعد. هوضح لحضراتكم في الفيديو ده إزاي تقدر تعمل إعلان ممول على الفيسبوك يحقق أفضل النتائج وتستهدف المنطقة اللي أنت عايزها بدقة. بطبيعة الحال بتكون مسجل دخولك على فيسبوك من خلال متصفح الإنترنت عندك على الجهاز، بتيجي هنا في بحث جوجل وتبحث عن مدير إعلانات فيسبوك وتضغط هنا على النتيجة الأولى مدير إعلانات ميتا. هضغط هنا على الانتقال إلى مدير الإعلانات. بعد كده بضغط هنا على بدء الاستخدام، وهنا في الصفحة دي بتحدد المجال اللي انت هتعمل له الإعلان. بالضغط هنا على حدد المجال هتلاقي عندك مجالات متعددة بتختار منها المجال المناسب للإعلان. لو انت هتبيع سلعة بتختار مثلا هنا نشاط تجاري أو سلعة استهلاكية. أنا هعمل إعلان لمعلم فهضغط هنا على تعليم، وبعد تحديد المجال اضغط على التالي. بعد كده بتظهر لك قائمة بالصفحات اللي انت مدير فيها عشان تقدر انك تعمل اعلان لأي بوست موجود في الصفحات دي. بضغط هنا على التالي. بعد كده بندخل على طريقة الدفع، وطريقة الدفع سواء كان باستخدام فيزا أو عن طريق فوري بتقدر انك تضيف الأموال عشان تستخدم المبالغ اللي بتحتاجها للإعلانات، وتقدر بعد إنشاء الإعلان انك تضيف وسيلة الدفع عادي مفيش مشكلة. هضغط هنا على التالي. بندخل بعد كده على إعداد الحملة الإعلانية، وهنا أفضل اختيار ممكن تختاره هو الرسائل والتفاعلات. بعد كده تضغط هنا على التالي، لأن الاختيار ده بيضمن ليك الوصول الجيد لمنشورك سواء كان عبارة عن ترويج لمنتجات أو تقديم خدمة زي الإعلان اللي أنا بعمله دلوقتي. وهنا بقى حدد على حملة إعلانية يدوية، مش الإعدادات الموصى بها لأن دي بتكون عن طريق ال AI فمش هتكون أدق حاجة. فحدد هنا على حملة إعلانية يدوية واضغط على إنشاء حملة إعلانية. بنبدأ بقى بضبط الإعلان. أول حاجة اسم الحملة الإعلانية، تقدر تحدد اسم هنا. أنا مثلا هكتب اسم إعلان تعليمي، وهنا هدف الحملة الإعلانية أنا هسيبها هنا على التفاعل. بعد كده بتسيب كل حاجة زي ما هي وتنزل هنا تضغط على التالي. بيجيلك هنا برضو اسم المجموعة الإعلانية، تقدر برضو تكرر نفس الاسم اللي انت اخترته زي اللي أنا اخترته إعلان تعليمي. وهنا موقع التحويل اضغط هنا وحدد وجهات الرسائل. ده أفضل تحديد لو أنت بتعرض منتج وعايز إن يجيلك رسائل أو بتقدم خدمة تعليمية وبتستهدف طلاب جديدة، فهنا هيكون الأفضل هو تحديد وجهات الرسائل. بعد كده بتختار الصفحة اللي أنت هتستقبل عليها الرسائل وهي برضو الصفحة اللي هيكون فيها الإعلان، فتحدد هنا على القلم ده وتحدد الصفحة. أنا مثلا الإعلان هيكون على صفحة تيرا مباشر، وهي بطبيعة الحال أحد الصفحات اللي أنا أدمن فيها. بعد كده بنزل عشان نشوف بقى وجهات الرسائل. هتلاقي إن التحديد هنا على الوجهة التلقائية إن الرسائل تتلقاها على ماسنجر الصفحة والواتساب المرتبط بالصفحة. فأنت تقدر تضغط هنا على الوجهة اليدوية وتحدد لو أنت عايز إن الرسائل تتلقاها على الواتساب بس تلغي التحديد هنا من على الماسنجر عشان تسيب التحديد على واتساب الصفحة. طيب لو أنت مش ضايف رقم واتساب للصفحة تقدر إنك تضغط هنا على ربط رقم آخر وتحدد رقم تاني، لكن أنا بالنسبة للإعلان ده هفضل إن أنا أتلقى الرسائل على ماسنجر الصفحة، فهحدد هنا على الماسنجر تاني وهلغي بقى التحديد من على الواتساب بحيث إن أنا أكتفي بتلقي الرسائل على ماسنجر الصفحة. بعد كده بنزل هنا هدف الأداء، هخلي التحديد على زيادة عدد المحادثات إلى أقصى حد. بعد كده هنزل للميزانية بقى وتخلي الميزانية اليومية يعني اليوم في الإعلان يكون مثلا لحد 100 جنيه. وهنا هنحدد مدة الإعلان، خلي أقل مدة للإعلان تكون 4 أيام، بتكون مدة كافية إنك تحصل على تفاعل جيد وعملاء جيدين. فهنا تاريخ البدء ليكن مثلا هو تاريخ اليوم، وتضغط هنا على تعيين تاريخ الانتهاء وتضغط هنا عشان تحدد اليوم. ليكن مثلا الإعلان هيكون لمدة 4 أيام فهيكون تاريخ الانتهاء 28 يوليو، فهحدد هنا على 28. ووقت بداية الإعلان هنا بالساعة، ممكن أخليه مثلا يبدأ بعد ساعة فهخلي هنا ديت تكون 3. وهنا بقدر برضو آجي في يوم انتهاء الإعلان وأحدد توقيت انتهاء الإعلان مثلا أخليه الساعة 4 فجر يوم 28 يوليو. بعد كده هنزل بقى عشان أحدد تفاصيل استهداف الجمهور، فباجي هنا أضغط على المواقع عشان أحدد الموقع. بلاقي إن الدولة كلها متحدد عليها. لو أنا مثلا ببيع منتج أونلاين وبوصله لأي مكان في الدولة
أقدر إني أسيب التحديد على الدولة كلها، لكن لو أنا بستهدف مناطق معينة زي محافظات معينة باجي هنا بالضغط على البحث في المواقع أكتب اسم المحافظة اللي أنا بستهدفها، لتكن مثلا محافظة الدقهلية بكتب الدقهلية. وبما إني عايز أختار محافظة مش مدينة بتشوف جنب المحافظة كلمة ولاية، بالتالي أنت بتختار الولاية زي مثلا محافظة القاهرة، في محافظة القاهرة وفي مدينة القاهرة اللي مكتوب جنبها ولاية هي المحافظة فبتختارها. هنا بختار محافظة الدقهلية، بالتالي تم تحديد المحافظة بالكامل. طيب لو أنا عايز أحدد مدينة القاهرة بكتب هنا القاهرة عشان أضيف القاهرة كمدينة للمحافظة دي، مثلا كأني مثلا بستهدف أماكن معينة لتوزيع المنتج بتاعي. مثلا لما تيجي تحدد مدينة القاهرة أو أي مدينة، مثلا أنا هنا هكتب القاهرة، بلاقي أهو القاهرة ومكتوب جنبها مدينة فبحددها كده مدينة مش محافظة، وبيكون موجود عليها دايرة. بقدر إن أنا أضغط على السهم هنا، بلاقي هنا إني أقدر أزود النطاق حوالين المدينة أو أقلله. بعد كده باجي بعمل زوم عليها وأشوف النطاق اللي أنا حددته ده استهدف مدن إيه جنب القاهرة. بالطريقة دي بتقدر تزود المحافظات اللي أنت عايزها. طيب على سبيل المثال، ليكن أنا مثلا في قرية ريفية وعايز أحدد القرية ونطاقها فقط، بحذف هنا المواقع اللي أنا حددتها دي إزالة، ولما أجي أحذف الموقع ده مش هيرضى يحذفه، هيطلب مني إني أحدد الموقع اللي أنا عايزه الأول. طيب أحدد الموقع اللي أنا عايزه، القرية اللي أنا بعمل الإعلان فيها اسمها تيرا، فبكتب تيرا. هي دي تيرا تابعة لمركز نابارو ظهرت معايا هنا. لو القرية اللي أنت تابع ليها ما ظهرتش تقدر إنك تجرب باللغة الإنجليزية. دلوقتي بعد تحديد القرية هقلل الزوم عشان آجي هنا لعلامة الصح دي الخاصة بالقرية وأزود الزوم عليها، وده كده النطاق بتاعها 2 كيلو متر حوالين القرية بيتم استهداف القرى أو العزب اللي حوالين القرية. طيب 2 كيلو أنا ممكن أزود النطاق شوية أخليه 3 بحيث يجيب القرية المجاورة دي برضو اللي هي قرية دريم. طبعا هقلل الزوم، أقدر بقى إن أنا عشان ملبخش نفسي بالموقع التاني ده أقدر إن أنا أحذفه بقى وأركز هنا مع القرية، بلاقي إن هو دخل في نطاق القرية التانية. المهم إن هو كده بيستهدف 3 كيلو نطاق مجاور للقرية اللي أنا منها. بس كده هضغط على السهم ده، كده أنا حددت الموقع اللي أنا عايزه. بعد كده هنا العمر مكتوب من 18 ل 65 ودي أفضل فئة بيتم استهدافها في الإعلانات، تقدر تسيبها زي ما هي. وهنا الجنس، لو أنت بتعمل إعلان مثلا بيستهدف فئة النساء تقدر تضغط على الجنس وتحدد هنا على النساء، لكن لو الإعلان بيستهدف كل الفئات تسيب التحديد على الكل. وتيجي هنا عند الاستهداف التفصيلي تضغط عليه، بتحدد 3 مجالات أو 3 فئات كعلامات بيسهلوا الوصول للجمهور اللي أنت بتستهدفه. فالإعلان مثلا اللي أنا بعمله هو إعلان لمعلم، فبالتالي هو عن مجال التعليم، فهختار كتابة 3 فئات، اكتفي ب3 بس، 3 كويس. وتقدر تستعين بشات جي بي تي في تحديد ال3 اهتمامات دول. جيت أنا بشات جي بي تي وكتبت أريد 3 عبارات فقط كاستهداف تفصيلي في إعلان يتم إنشاؤه على فيسبوك عن معلم لغة إنجليزية بغرض جذب مزيد من الطلاب لكورساته. أنت بتكتب الصيغة على حسب الإعلان اللي أنت بتعمله. هنا أول حاجة اللغة الإنجليزية هعمل لها كوبي، وأجي هنا أعمل بيست كنترول في اللغة الإنجليزية أهو. بعد كده باجي هنا تعلم اللغة الإنجليزية كوبي، وأجي هنا أعمل لها بيست. ولو ما ظهرش معاك من ضمن الحاجات اللي بتظهر هنا حاجة مطابقة، هتلاقي مثلا تم اقتراح عليك مثلا هنا لغة إنجليزية مبسطة تختارها. وهنا أنا شايف إن الاستهداف التالت ده مش مناسب، أقدر إن أنا أختار استهداف من عندي، هكتب مثلا تعليم وأحدده هنا. كده تم استهداف 3 اهتمامات أهو. بعد كده بنزل هنا بسيب كل حاجة زي ما هي، باجي هنا عند المواضع واضغط هنا على عرض إعدادات إضافية، واضغط هنا على المنصات، وتقدر تكتفي بالفيسبوك لو انت مش بتستخدم انستجرام او مش نشط على انستجرام وعامل عملية ربط بينه وبين الفيسبوك. هضغط بقى هنا على عناصر التحكم في المواضع، وتقدر تسيب التحديد بس على المواجز عشان تحقق نتيجة أفضل، فتلغي التحديد من أمام كل الإعدادات دي. ممكن هنا تسيب التحديد قدام السماح بالإنفاق المحدود على المواضع المستبعدة. بعد كده اضغط هنا على ال3 نقط دول جنب إعلان تعليمي التاني ده،
اللي هو الخاص بالصفحة اللي احنا فيها، واضغط على إنشاء إعلان، وتقدر تسميه بنفس الاسم اللي هو إعلان تعليمي. تنزل بقى هنا كده، وهنا الصفحة دي الخاصة بتحديد المنشور أو الفيديو اللي أنا هعمل له إعلان. طبعا بيكون المنشور أو الفيديو متواجد بالفعل في منشورات الصفحة، والصفحة هنا اللي أنا محددها في البداية بتكون موجودة زي ما حضراتكم شايفين. باجي بقى هنا عند إعداد الإعلان، وتسيب التحديد على استخدام منشور حالي مش إنشاء إعلان. الأفضل استخدام منشور حالي من منشورات الصفحة على الفيسبوك. اضغط هنا على تحديد منشور. بيتم عرض منشورات الصفحة هنا، بتنزل لحد ما توصل للمنشور اللي انت عايز تعمل له إعلان، وأنا بستخدم فيديو على الصفحة فبحدده. بعد كده بضغط على متابعة، فتم إضافته اهو. بنزل بقى هنا بالنسبة للدعوة لاتخاذ إجراء، لو سبتها بلا زر فمش هيظهر زرار إرسال رسالة تحت المنشور اللي انت عامل له إعلان. لو انت بتعتمد في الإعلان على التفاعلات والتعليقات مش لازم انك تضيف زر عشان ما تزودش تكلفة الإعلانات. لكن لو الهدف من الإعلان كان تلقي رسائل بتضغط بقى هنا وتحدد على إرسال رسالة، بتضغط هنا على تحديث المنشور، وبتلاقي هنا معاينة للمنشور زي ما حضراتكم شايفين. تضغط بقى هنا تحت على نشر عشان تنشر الإعلان. جاري النشر، وهنا بيقول لك جاري المعالجة، بتنتظر في حدود من ساعة لساعتين وهيتم قبول الإعلان. فتقدر تقفل وتبقى ترجع بعد ساعة أو ساعتين لمدير إعلانات فيسبوك. وبكده نكون وصلنا لنهاية الفيديو ده. ألقاكم على خير في فيديوهات قادمة إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.